ماشي. اول حاجه نبتدي بيها ايه؟ سمكه اسمها جيرما قمر. جيرما قمر؟ جيرما قمر. بكام دي؟ لا لا قمر. السلام عليكم. فرشه بتاعت مين؟ اسلام. ازيك يا اسلام؟ طبعا انت مش عايز تظهر فبراحتك. ماشي؟ مكسوف ماشي. اول حاجه نبتدي بيها ايه؟ جمبري سويس. جمال الجمال. جمبري 100 جوده 100 سؤال بقى يا استاذ اسلام، الجمبري ده محمر ليه معانا؟ انا شايفه الوان. بص يا فندم ده سويس، اطلعي معايا كده بالكاميرا. دي واحده بس، ده سويس يا جماعه عشان افهمهم ان ده سويس. بلد ابو ديل ازرق. ابو ديل ازرق. احمر بقى. ازرق. ازرق ده ازرق ده احمر يابا. برتقاني ده احمر. في ده؟ ده بتاع السيسي ده، ده المزارع. ده المزارع. ده جمبري مزارع، ده الوسط بتاعه. كده هصوره من قريب. ده بكام بقى اللي هو الاولاني؟ ده 300 وده 350، ده حجمه كبير. ده بص يا جماعه ما شاء الله ما شاء الله، الواحده قد ايه في ايدي؟ ده ب 220، ده الوسط بتاع اللي هو بتاع المزارع. وده الوسط بتاع المزارع ب 220. تمام. ده حمام البحر. تحيا مصر. ده حمام البحر. ده حمام البحر اللي هو بيتقشر السلخ اهو. ما شاء الله. كام؟ ده ب 80 جنيه كيلو وربع جنيه. كيلو وربع جنيه. تمام؟ بعد كده في ده سمك لوت. ده سمك لوت بكام يا باشا؟ ده ب 110 مشهور ب 100 بس. وده بقى بلدي ب 80. دي واحدة، دي واحدة. أنا بس أشوف السمك عشان الناس تعرف شكلها وأنا أعرف شكلها. أنا أصلاً ما أعرفش السمك أوي. ده لوت. ده ب 110. وده إيه؟ ده بياض بلدي. ده بياض بلدي. بياض واللوك ب 100 بس. ب 100. ب 100 بس. ماشي. تمام؟ ماشي. وده سمك اسمه صدف. صدف؟ بص عليه. وده صدف. ده سمك اسمه صدف. أي حد هنا بيقول عليه قشر بياض. تمام؟ ده سمك ناجل. ده الناجل. ده الناجل، أسمع عنه بس أول مرة أشوفه. ده 100 ده. أعلى أنواع السمك ده، أكله كله جمبري. سمك زي القرش كده. أكله كله جمبري. ده إيه بقى؟ ده الحديث البغبغان. ده البغبغان. ده بكام؟ ما قلناش ده بكام؟ ده ب 300. ده ب 300. طب ايدك كده؟ سمكية كبيرة ما شاء الله. ماشي. ده البغبغان؟ ده ب 120 بغبغان ده. ده ب 120؟ ماشي. ده الشعور. هات لي كده. اللي عامل زي البولت ده الشعور بكام؟ في المحسني؟ لا بكام؟ بكام؟ الشعور بكام؟ فهمه بس الأول وبعد كده. ده المحسني؟ ده محسني وده شعور. وده شعور. تعالى كده عشان وشك، تعالى كده عشان وشك. ده ب 130. ده ب 130؟ اللي هو المحسني. الشعور ده ب 200 جنيه. الشعور ب 200 والمحسني ده؟ اهو. 130. ب 130. تمام؟ في وقار البلد اهو. هتعرف تجيبها لي؟ أنا مش عارفة ولا أجيب من حتة تانية. ده وقار البلدي؟ ده وقار البلدي ده. بكام؟ ده ب 150. ده ب 150. تمام؟ استنى أجي لك بقى، أجي لك بقى. دي جيب كام بقى؟ دي إيه وبكام؟ دي حاجة اسمها زعابير، بيقولوا عليها هنا شريفة. زعابير؟ بيقولوا عليها هنا شريفة. شريفة طبعا. شريفة يعني. السمك ده برضه رانش سويس. بكام؟ ب 150 بس. يا عم أفضل سنة عشان 150. شكلها 150. نلف بقى كده. دي التونة؟ اللي هي البلاميطة. سيبها مكانها أنا عارفاها، سيبها. دي التونة. تونة البلاميطة. دي التونة البلاميطة بكام؟ ب 60 بس. 60؟ دي بتتعمل صواني ومقلي وطواجن. عارفة. 100 دي سمكة اسمها جيرما قمر. جيرما قمر؟ جيرما قمر. بكام دي؟ بيقول عليها قمر على طول. شيل دي كده. جيرما قمر، قمر ماشي. بكام؟ ب 80 ده. دي ب 80؟ التونة ب 60. دي هتقع، دي هتقع. مش هتقع، مش هتقع. هتقع والله. طب السمكه دي ايه؟ دي سمكه اسمها نابليون. نابليون؟ ايه الاسماك، ايه الانواع دي؟ ده انا كده تو لسه نازله جديده دي. نابليون من زمان بس. هنا البحر كله. بكام بقى؟ لا مش شارب ب 80 جنيه. ب 80؟ ده البولتي؟ طبعا عارفين. مزارع بس جوده 100 وده مزرعه محترمه يعني. علف كويس، تربيه كويسه. ما شاء الله. هو ده عليه ضمان سنه. ده بكام؟ ب 70. ده ب 70. مكرونه سويس اهي. ده ب 70 البولت يا جماعه. دي مكرونه سويس. تمام؟ وميزان ربع جنيه. يعني 80. ما شاء الله حلو. تمام وده المكنيلا الاصلي. ما شاء الله. من ساعة
مكرونه بس، هي كيلو وربع مكرونه ب 100. تمام. ده ماكريلا اصلا، ده ماكريلا اصلا. حطه بقى كده، بصي عشان الناس بس تعرف معاكي. معلش كده، السبعات والثمانيات دي بتبقى باينه زي ما انت شايفاها كده. الثانيه بتبقى ممسوحه خالص، في لمعه بس. تمام. ده الاصل اللي بيشغل. الاصل اللي هو ايه؟ ده اللي بيشغل عضلات القلب وبيعلي الجوميجا 3، والدكتور بيكتبه لك صح. ما شاء الله. كام بقى ده؟ ده كيلو وربع ب 100؟ كيلو ب 110. كيلو ب 110. عرفنا، بيقول لك سبعات وثمانيات صح كده؟ بس اسكت.